وين فادية؟ راح تشتري شوية أغراض، ما بتطول. لؤي افتح الباب. روقي شوي، فادية قفلت الباب وأخذت المفتاح معها. متفق أنت وياها ما؟ لك على شو بدنا نتفق؟ البنت بتعرف إنه نحن بنحب بعض، حبت تخلينا الجو، شو جريمة؟ ما تقرب مني. لك يا سيدرا، حاجة تتدللي، ما مليتي؟ لا تلمسني، بصرخ وبغم عليك الدنيا. ها؟ لك أنا شو عم بعمل بحالي؟ شو عم بعمل؟ بدك تقرب علي؟ عم تضربيني يا سيدرا؟ أنا آسفة، بس افتح لي الباب. أنت سمعانة بالمثل دخول الحمام مو مثل خروجه؟ أنت ليش معصبة؟ خلينا نتفاهم. لسه رحتك افتح لي الباب. لك رح افتح لك الباب، بس مو هلا. روقي شوي، روقي. أنا بحبك، بموت فيكي. معقول؟ لهلا ما هربت؟ لك وحياتك ما رح اذيكي، انت لهلا ما خليتيني امسك ايدك، شو شايفتيني جربان؟ سلامتك لؤي، بس انا هلا خايفة منك، ما بعرف ليش. لانك مالك ثقة فيني، انت استرخي شوي وشوفي شلون رح ترتاحي. بعدين لؤي، صدقني بعدين. لا بعدين ولا قبلين، الحاضر احسن من الدين. تقرب. بالله شو؟ عم لك لا تقرب احسن لك. ها؟ فرجيني شو حتساوي. اعطيني المفتاح. عم لك اعطيني احسن ما كمل عليك. ها؟ خدي هاي المفتاح. انت كلب، عرفان شو يعني كلب؟ حقيرة. سيدرا شو صار؟ تفو. سيدرا اللي ساوت فيك هيك؟ اوعك تكون. كون شو؟ لا سلامتك، بس أنا رأيي تروح على الصيدلية تتعالج قبل ما يلتهب جرحك. انتي قلتيها.